هذا Asiatic. هذا الأسد الآسيوي في حديقة حيوانات دبي. اليوم احنا مع هاي نورة، هاي معي أنا. طبعا هذه بسوي رايح جاي رايح جاي، معناته ملان مالل stereotypic، هاي حركة تكرارية يسووها. هذا مرض حديقة الحيوان، ملان هو رايح جاي رايح جاي رايح جاي.